مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين والفرقين من قرب من عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. لكل حول من أحوال مقتلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الدعاء عن أبي بكر وعن ثم الدعاء عن أبي بكر وعن عمر. ثم الدعاء عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي مصطفى بلغ مقصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقتصدنا. يا ربي مصطفى بلغ مقصدنا. واغفر لنا ماضي واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.